خليك ليا مثالي ونطير معاك إلى ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا مثالي ونطير معاك إلى ليالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ولو بلغت انا شاني في الرزانة، سرت القلب والحنانة شوف حالي انا. وانا ولو بلغت انا شاني في الرزانة، سرت القلب والحنانة شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. صباح الخير، صباح النور، صباحكم دقلة وحليب، صباحكم ورد فل وياسمين. شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله ما نسمع عليكم كالعادة كان الاخبار الباهية والمزيانة. ونحب نقول لكم اللي اي حد بالحق من المتتبعين متاعي يغيب والله نفقدكم راني، وخاطرني نعرفكم الكلكم، نعرفكم presque بالوحدة بالوحدة وبالواحد بالواحد. ان شاء الله تكونوا الكلكم بخير وان شاء الله تكونوا لاباس. جيتكم كالعادة فيديو جديد ومش روتين. اليوم عملنا خريجة هاي كما تشوفوا، شربت قهوتي وكل كيكة الدروع اللي عملتها معاكم، وشوفوا كل حال وكل طقس يا البنات. انا توا نعمل في المونتاج جرست جنت بالبرد حسيلو. هذا الفيديو صورته نهار 3، نهار 3 صباح طقس، ما شاء الله ثلج وتبروري، هو مش ثلج ومطر وصحاب حسيلو ما شاء الله ما شاء الله، يعني طقس شتوي بامتياز. donc واحنا déjà programmé نومني وخويا باش نمشيو، عندنا قضية اكيدة في تونس. donc شربنا قهوتنا وقصدنا ربي. شوفوا لهنية الطقس في تونس، خليت في بنزرت شتاء وثلج وحال حسيلو تقول في بلاد اخرى، مشيت لبلاد اخرى. هبطنا لتونس هي كانت تصب المطر mais قصت، ومن بعد باش ترجع تبارك الله تو تشوفوا حسيلو كملوا تفرجوا في الفيديو. بعد ما قضينا القضية متاعنا، ويعني اللي هبطنا على خاطرها لتونس، دخلنا شوية للاسواق، خويا عنده ما يقضي. كها ولينا هنا هاني قلت خلينا نصور لكم مادامني هي خارجه عاد الاخرى خلينا نربح منها حاجة، يسيشي متنا بالبرد وتنفخنا بالشتاء. donc خليني قلت نجيكم فيديو هكا متنوج شوية، هكا قهوتي تصبيح ودورتي وين مشيت هاني هزيتكم معايا. مستحيل باش نمشي البلاصة وما نهزكمش معايا، انسيوها هذه الحكاية. ساقي ساقكم. حاسيلو هكا لهنايا دوره في الاسواق خفيفة. اجا نقول لكم لهنايا déjà من بعد ما كملنا قضينا وكل قضيتنا بدات برك الله المطر تصب وما شاء الله حسيلو لهنا كلهم ولاو يغطيو في السلعة اللي يبيعوا، والناس الكل ولات فرفر اللي هذا يسكر ويروح. donc ما يتجراونا نجري نخلطش نصور حويجه هكا حتى الاسوام الله غالب نجمت نشوف لكم الاسوام ظاهرين هكا. الاسوام الكيسان هذوما ب3000 الكبار و2500 الصغار. كيسان القهوة هيكم، الفولارات على 5000 ال coton، وهذوما قد باش تلقاتو كل يعني نفس الاسوام presque ما بيدهم كيما في عزيزه وكيما في البلاد نفس الاسوام. bon هنا يمكن شي هكا يطيحوا لك شوية كالدينار كل 500، حسي لمحالة طقس شتاء وما عينهمش تحسهم عطيهم يروحوا كهو. كهو لهنا كاش نعمل بكم دورة خفيفة كما قلت لكم. حسيلو متنا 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 بالبرد، باردة باردة بطريقة غريبة. ولينا بعد تنوريكم تعدينا على قهوة في وسط هذايا سوق بومنديل. تعدينا على قهوة ولينا مشينا خدينا قهوة باش دفينا بها رواحنا. وحسيلو كما تشوفوا لهنايا السوق كامل تنوريكم قد ما تمشيو وليسبان والاحتفالات براس العام ونويل وبابا نويل مركوز. مصدر في كل حانوت وكل شجرة وكل الوان وكل شيء حسيلو. ولاو بالحق ولينا bon، انا من حتى اذا احتفلت براس العام راني عملت جاتو وعشاء، هيك هي الاحتفالات متاعنا. اما بالحق يظهر لي التوانسة ولاو يحتفلوا ولاو يشريوا الشجرة يعني نعرفش يمكن دخلت في عاداتنا ولا ما نعرفش كيفاش حسيلو. انا ما نتصورش روحي نهار نشري شجرة نتاع نويل ونحطها، رغم اللي تعجبني منظرها على الاخر، مزيانه و attirante والوان وكل، mais باش نشريها كاحتفال بنوال يعني نعرفش انا حسيلو ما نشريهاش كها. هذيك هي كديكور يمكن كمنظر مزيان، اما انما الاعمال بالنيات وكل واحد وكاش يحب يعني بطريقته. حسيلو هذوما محارم papier عادي، serviettes عاديين مزيانين، مش عاديين هما مزيانين على الاخر، يعني serviettes قماش mais قلت قماش كارتون يعني واحد papier mais مزيانين على الاخر. déjà انا خديت منهم هذوما متاع العيد ميلاد happy birthday هايكا. وفما برشا حاجات هذوما ال fleuri كنت نشريهم قبل من دزاير، وحسيلو موديلات مزيانين على الاخر، ما ريتهمش قبل في الاسواق. فرحت كي ريتهم بالحق، يعني عبد ما كده عنده مناسبة يلقى ال choix. هذوما متاع العيد ميلاد هاوكم، هذوما لمبايل المكثرية يحطوهم هكا يبدا في افتتاح متاع محل جديد، والا كي مرأة تولد جديدة هكا تعمل، كان وليد يعملوا في ال bleu. خويا كهذا خويا يشدد يحب يخو كيما قلت لكم من قبل، ما نعرفش قلت لكم ولا ليه، مرت خويا قريب ينزيد لها بنوته، donc قلنا له اشري في ال rose وحط زين بيهم في الدار، في مدخل الدار والا في ال clinique. حسيلو هو من محل ما شريش، قالت كي نرجع مرة أخرى خاطر الشتاء كيما قلت لكم الناس الكل تحب تسكر، donc ما خذاش. قلنا ميسالش تاكي يرجع مرة أخرى تا يشري. هكا محطوطين مقدسين، محليها كفازة مزيانة على الآخر، ولا متاع عيد ميلاد بالطبيعة، هكا نزينو coin متاع في الدار متاع عيد ميلاد نحطو فيه حلوين برشا يعني. فبرشا حاجات تا ديكور حسيلو. اكل هنا هكا الدورة الله غالب كما قلت لكم مش كما مالفة هكا نوريكم كل شيء بال détail والكل، mais المرة هذه جري ودبك حسيلو تبارك الله نهارتها جاي طقس ما شاء الله ما شاء الله، ربي يعطاه خيره، اللهم صل على النبي. لهنا كما تشوفوا خويا قاعد يشوف في les sapins هذوكم، كما تعرفوا عنده حانوت نتاع توابل وكل، توا موسم تاع راس العام والناس تجي تشري كل المستلزمات نتاع الجاتو والكل، donc ولا خذي كعبه وحطها في الحانوت هكا juste هكاكا تجلب الانتباه، وحب هكا يعمل شوية جو نتاع راس العام لل clients نتاعو. هذه بوتيك تبيع les fleurs artificielles وكل ما هو fleurs و décor وكل محليهم زايدة حاجات مزيانين على الاخر. mais كيما قلت لكم راهو الحانوت اللي هكا نحبوا ندخلوا وكل نلقاوهم déjà بداو يلموا باش يسكروا، خاطر بالحق عندهم الحق déjà الماشي يدخل لهم لحوانتهم وحال حال كبير. هذه تبيع الحانوت كل شيء، كل ما هو زادا يتعلق ب les gâteaux والغريبة والبشكوت وكل شيء حسيل، وكل تبقى النحاس وال inox فيها كل شيء، تراها من برا تقول صغرونة هذه وهي كل شيء فيها. déjà انا شريت من عندهم ال poche à douille ما قلت لكم تاعي ما لقيتوش ترا وين ضاع، وليت خديت واحد اخر قعدت شي حشة نعمل بال sachet كان نستحق بصراحة حشومة، أما نعرف اللي انتم عادي تعرفوا اللي أنا ضيعته حسيلو أني خذيت poche à douille. ولهنايا وقفت نستنى في أمي وخويا. هذه القهوة في وسط سوق بومنديل، القهوة هذيا محلية عملوها جديدة وهي كال centre هكا فيها زادة des boutiques والكل والفوق قهوة. خذينا أنا قهوة وأمي قهوة وخويا وكملنا قصدنا ربي عاد. هذا الكل راهو في ساعة نحكي لكم فيه، يمكن في ساعة دخلنا للسوق وخذينا قهوة ودرنا وقضينا وروحنا، يعني déjà جري الشتي فوق ريوسنا هيك هو. اما هيك بدلنا الجو شوية، قضيت قضيت وكهو. خليك لي غزالي ونطير معاك بلالي. ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح، خليك ليلي سالي. الحانوت هذيا هي البنات حسيلو هذه وحدها هذول قعدت فيها انا ساعة، هي صغرونا الحانوت ما نجمتش نخرج. عينيا كما قلت ديما نقولها لكم، تعجبني حاجة عينيا تولي قلوب قلوب قلوب. حسيلو العشق العشق العشق، اشكالت نحكي لكم اشكالت انواع واشكال، من ال Ferrero Rocher، Lindt، ال Crunch، نحكي لكم مش حسيلو ال Bounty، معش نوتيلا، كيندر، انواع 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 واشكال. فرحانة ساعة بحاجة اللي انا مع وحدي مش معايا عمر ولا الاولاد باقي راه ما لحقش باش نسلكها معاهم، وعندهم الحق حسيلو يتفرجوا ما في الفيديو، ما مش بك شريت النشاكي، شبيك ما شريت النشاكي. فما الخير مقدس ما غالية الحق، يعني الحق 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 غالية برشا، غالية غالية. أو شريت لهم حاجات خفافي اللي لقيتهم برومو هكا، وخاطر مش ما مشيتش باش نشري الشوكولاتة، والله كان جا في بالي راني au moins هزيت معايا وخذيت يعني au moins حاجات، ما انا مش في ال programme على اساس ماشيين بقضيه معينة. ما كما قلت لكم خويا حاب يتعدى يقضي للحانوت نتاعو، donc شديت جرته امي قعدت في الكرهبه، قلت لكم حال وشتي وانا معاه. كاو واش تفرجوا ما شاء الله بجاه ربي يشوفوا. نتصور هذوما راهو في الخارج تو ال période هذه برشا معانا في الخارج يتفرجوا فيا، نتصور راهو ارخص برشا من الحكايات هذو من نوتيلا وكل هذوما comme promotion ات. النوتيلا هذه 350 غرام 13000، واللي اكثر شوية 18 يظهر لي. حسيلو هي فما promo، mais نعرفش انا عبد يقضي خاطر déjà انا قضيت قضية نوريهم لكم، ما وليت شريت هكايا، شريت بسكويت الخشاشه وشريت لهم حلوى وخذيت زاده شوكولاتة Lindt هذيا، من بعد نحلها معاكم نوريها لكم. وخذيت هذايا Mentos chewing-gum، نحبه انا هذاك يعجبني خاطرو ما يقلقليش زروسي، sans sucre، مش اما sucre bio، ماهوش sucre. Donc كهوا كملنا عملنا دورة، قلت لكم اخويا يجري يقول لي هيا هيا وانا ما حبيتش نخرج له كرخشش الصغار حاسيلو، هو يقول لي هيا ما عادش وقت نروحوا، وكان نهارتها تلعب تونس يظهر لي يتفرج في الماتش، وانا نقول له ايه هاني خارجه هاني خارجه، لما ضربتها قديش وانا نتفرج. كهو لهنا هذه حانوت اخرى زيادة، هذه كيما بالقايد حسين وكل تبيع التوابل والفاحات والبن و tout ce qui est épices وحاجات العربي هذوكم الكل. هذه الواحد الحلقوم، مش الحلقوم، هذه النوغا التركية، انواع واشكال. عندهم برشا حاجات هكا كالدراجي متاع الفروحات، وعندهم برشا حاجات مزيانين حاسيلو حلوة. عجبتني انا اكثر حاجة ديكور متاع الحانوت، ديكور حلو برشا. هكا باش نكمل نصور لكم شوية فيها ونخرج زاده كل شيء بالجريره، و déjà متراوش هكا فيسع فيسع vite fait كل شيء. هذيك هكا الشوكولا، فما تو كيما تعرفوا راس العام والكل الناس الكل تاخذ les cadeaux لبعضها، هذيك حلو traditionnel حاطينه. كاو هذوما عجبوني زاده لابسين لبسه تقليدية. هيك هاو كملنا من فاميكا وقصدنا ربي كما تشوفوا مشينا الثلج يصب والشتاء مروحين زاده هكاكا حاسيلو. انا نصور نقولوا قيس نقص نقص، سبحان الله déjà بوخت الكرهبه وبردنا بردنا على الاخر لهنايا. حاسيلو حمدت الربي اللي خلطنا البنزرت لاباس وحمد لله. وهكا هيك هو البنات لهنايا هاني خلطت لدويرتي، هاني شنوريكم شنو شريت. حاجات بسيطة كما تعرفوني، الحاجة البسيطة نفرح بيها ونوريها لكم. هكا هذيك الحلوة، حلوة بنينة بنينة، كراميل وبالكافيه، هي بنينة على الاخر. هذايا بسكوي على شكل حيوانات جابوه مرة هكا عنا في تونس، ما هذايا ماركة allemande، بنين على الاخر بالزبدة، وحسيلو خديته للصغار وليت ناكل فيه انا. هذيك langue de chat زاده ماركة متاع الخارج، allemande je crois، mais عاملين فيه برومو في الحانوت هذيك هكا خديت منه. هذيك chewing-gum، هذيك ال poche à douille هكا اللي خديته كبير المرة هذه، اللي كان عندي صغرون وليت خديت المرة هذه كبير، يتغسل بالطبيعة وكل. خديت معاه كان هذيك l'accessoire، تو كل مرة نزيد ناخذ حاجة اخرى. هذوما ال papier serviette اللي وريتهم لكم. المهم خديت الموديل اللي fleuri وخديت هذيك اللي بال doré. هذوما هما ماهوش sous-tasse ولا حاجه، mais هذوكم كارطون تنجم مثلا تعمل pâté ولا تعمل mini cake ولا تعمل كاب كيك وتحطهم هكاكا تحت كل كعبه، مزيانين على الاخر، يمشيو salé، يتحطوا يزينوا بيهم ولا الحلو ولا اي حاجه. راهم ديما يحطوهم، يعني يصوروا بيهم، وكي لقيتهم خذيتهم من الحانوت اللي شريت من عندهم ال papier هذاك من الاسواق. يعني هذايا الشريط، الخيط اللي يشعل بالضوء هذاك ال LED، عندي قديش نحب نشري منه وما سهلش ربي. وكل مرة نهبط أنا ونبيل مثلا هكا للأسواق نقول له نشري، زعما يقول لي هذه تم بعد نشري، وقتها أنا مازلنا ندور وننسى. مرة هذيك لقيت روحي وحدي ومخي ريكح، يعني مش كيما مع الأولاد وكل بدا ديما نجري. وليت خديت منه هذاك 10 متر ب10,000، و5 متر والخيط هيك ب8,000 يظهر لي. donc قلت خليني ناخذ فرد مرة 10 متر، والحق هو طويلة ما يسالش. هذيك خديت stickers هذايا باش نحطو نغلف به الطاولة، تنوريكم بالطبيعة. متروه 3500. عجبني هكا المنظر بتاع اللوح والكل مزيان، قلت يخرج على الطاولة وعلى البنات. هكا هذيك هيكم هما مشترياتي. جيت لهنا كيما قلت لكم روحت قرسانة قرسانة على الاخر، خديت في يدي هذا الكل، مازالت الأربعة، قبل الأربعة متاع العشية حسيلو. روحت جبت في يدي ساندويتشات للصغار وكلينا فطرنا بيهم، وقلت خلينا نحط نعمل قهوة دافية ونركش هكا يزي. لهنا هذوكم كدباب شريتهم عند عزيزة، كان ما شريتهمش نعرف شنو يجرى فيا، عندي صنعة خايبة الله غالب، كي تعجبني حاجة نحب نشريها. انا خديت هيك الصغيرة حطيت فيها الحلوة اللي شريتها، وهذوما شريتهم باش نزين بيهم les gâteaux، كعابر شوكولاتة، chocolat blanc، chocolat noir، chocolat عادية يعني au lait. هكا حطيتهم فم، قلت ساعة حتى لين نشوف شنو نحط فيهم، خير من اللي يقعدوا فارغين. هكا هذيك زاد الحلوة déjà كليو منها الصغار، واللي قعدت هكا حطيتها في الدبابز هذوكم. اش قولكم؟ قولوا لي حلوين؟ انا الحق عجبوني، قلت لازمني كي نمشي نقضي نخطفهم مع جملة القضية. لهنا هكا خديت نسكافيه هيك trois en un بالحليب والكل، في باليش فيها السكر وانا حطيت تبع سكر، جاتني حلوة ما ميسالش. عملتها بالماء خاطر هي déjà فيها الحليب، انا ما نحبش برشا الحليب الله غالب، هكا كي يبدا حاجة خفيفة ميسالش. هذيك هي قهيوتي، حطيت الشوكولا والبسكوي، وانا وعموره والاولاد déjà العشية ما يقراوش ركشنا، وحطيت شوية بخور وكل هكيكا باش دفيت الدنيا، شعلت السخان وركشت هيك التلفزة هيك حطيت فيها كشيمينية عانت منو عملت لنا حفلة وقت البارح وحطت لنا cheminée، يا اخي هاني عملت كيفها، تحسها والله العظيم تحسها تدفي، ما نعرفش كيفاش. كهو هذيك هو كالبسكوي بحذايا لهني. عمورة قال لي ماما وريهم كالبسكوي كشكل حيوانات، حاشيكم هذيك كلب وفما برشا حيوانات حسيلو. قلت عملنا منه، يعني احنا déjà جيبوا منه قبل ما ماخذة في خاطر عمورة باش وريتكم. كهو البنات لهنا نكونوا خلطنا presque لاخر الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو متاع اليوم، ان شاء الله يكون خفيف، وان شاء الله نكون فدتكم حتى بحاجة خفيفة، ما نعرفش انا في افادة ولا لا، اما هكا باش ما نغيبش عليكم لازمني تكون ديما حاضرة معاكم. نحب نقول لكم لينا نحبكم برشا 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 برشا، ما تنساونيش في les j'aime وال commentaires المزيانين اللي كيفكم، ونحب نشكر المتتبعين متاعي الكل بدون استثناء، ونحب نقدم تحية كبيرة لوفاء دريسي، أختي مش صديقتي، أختي ومتتبعة ليا. نحب نقول لها لينا نحبك برشا وعمري ما ننساك وديما في بالي راك، وربي يخليك ليا انت واللي تتبعوا فيا الكل. والى اللقاء في فيديو جديد و bye bye.